اللهم إني بعزتك وجلالتك أسألك إلا تكسر لي زهرا ولا تكشف لي سطرا ولا تصعب لي حاجة ولا تعزم علي أمرا وارحمني برحمتك يا رب العالمين. اللهم إني بعزتك وجلالتك أسألك إلا تكسر لي زهرا ولا تكشف لي سطرا ولا تصعب لي حاجة ولا تعزم علي أمرا وارحمني برحمتك يا رب العالمين. اللهم إني بعزتك وجلالتك أسألك إلا تكسر لي زهرا ولا تكشف لي سطرا ولا تصعب لي حاجة ولا تعزم علي أمرا وارحمني برحمتك يا رب العالمين. اللهم إني بعزتك وجلالتك أسألك إلا تكسر لي زهرا ولا تكشف لي سطرا ولا تصعب لي حاجة ولا تعزم علي أمرا وارحمني برحمتك يا رب العالمين. اللهم إني بعزتك وجلالتك أسألك إلا تكسر لي زهرا ولا تكشف لي سطرا ولا تصعب لي حاجة ولا تعزم علي أمرا وارحمني برحمتك يا رب العالمين.